عسلامة عسلامة ومرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. العقار نتاعنا اليوم غاية في الروعة، فيلا تريو سونيك، ماناش بعد برشا عن المسرح الدولي تاع حمامات، تقريبا تبع زاد 10 دقائق على الساقين للبحر. الفيلا نتاعنا مبنية على مساحة 650 متر مربع، والمساحة المغطاة 380 متر مربع، فيها مسبح، حديقة، حاجة روعة ممتازة ياسر. تابعوني في الفيديو من الاول حتى للاخر باش تستكشفوها مع بعضنا، نعملوا فيها جولة. كانك ماكش عامل abonné تابعونا على القناة نتاعنا وفعل الجرس باش يوصلوك كل جديد، ومرحبا بكم. عسلامة ومرحبا بكم مرة أخرى. باش نلقاو رواحنا الفيلا نتاعنا اليوم، باش نلقاو عندنا façade نجرة برشا كبيرة وواسعة مع décoration murale en bois هذيكا البيج، هذيكا décoration murale مع ال LED في الحيط، مع des plantes décoratives على المادة اللي على التروتوار. حاجة روعة. ال façade نتاعها يعني مشرة بالكدا بالكدا، أو قاعدين يعملوا في les travaux. يعني كيما قلت الفيلا ذي راهي فيها ال gaz de ville، فيها l'ONAS، فيها كل شيء، يعني بلاصة viabilisée، كياس goudronné كيما تشوفوا، quartier résidentiel في كله فيلات كبار لهنا. عندنا الفيلا ذي تباعت، باش نلقاو علينا اليمين لهنا l'abri de voitures، حتى ندخلوا للداخل ونرجعوها. باش نلقاو لهنا ال porche d'entrée ال principal، يعني المدخل الرئيسي نتاع الفيلا نتاعنا. ندخلوا من بعضنا نلقاو façade ياسر مشره، يعني فيلا حلوة روعه روعه ممتازة على الاخر، فيها يعني ال coup de cœur موجود في الفيلا، مشره بالكدا بالكدا. نلقاوها من ال façon هذيا، الخضار في كل بلاصة. عندنا الزيتونه لهنا منورة الدار، مع يعني ال propriétaire سالتوا عليها، يعني موجودة في ال terrain من قبل الزيتونه هذيا. باش نلقاو لهنا l'abri de voitures، يعني مدخل السيارة مع des plantes مع الحيط، porte coulissante. الفيلا نتاعنا اليوم راهي forme isolée، يعني ما فماش jumelage، موجودة في حمامات centre على مساحة 650 متر مربع، يعني مساحة كبيرة كبيرة بالكدا بالكدا par rapport l'emplacement. يعني في حمامات centre قليل باش تلقى فيلا في المساحة هذيا، و forme isolée، يعني ما فماش فيلا لاصقتها، ما فماش jumelage. حتى نعملوا دوره de l'entour تاع الفيلا ونتفقدوها مع بعضنا. شوفوا ال façade، يعني شبابكها واسعة واسعة بالكدا بالكدا، مع ال décoration، مع الاضواء هذيك في الليل، حاجة روعه زاد منظرها. باش نلقاو لهنا مسبح، يعني مسبح كبير كبير بالكدا بالكدا، عندنا 6 متر على 10 متر، يعني presque piscine olympique هذيا كبيرة بالكدا بالكدا. نرجعوا بعضنا شوفوها من ال point de vue هذيا روعه. تاعنا المساحة تاع الارض كبيرة زاده. باش نلقاو لهنا coin barbecue مع les LED، يعني في ال clôture وكل موجودين les LED في الليل، حاجة روعه. باش نلقاو لهنا تيراس زاده مخدوم en bois، حتى ال local technique باش نلقاو لهنا تاع ال piscine اما مغطي، يعني ما يتراش. شوفوا ال façade الفيلا، يعني architecture moderne، حاجة روعه. باش نعملو tour بالفيلا نتاعنا باش نراوها على جناب. باش نلقاو لهنا عندنا porte تاع كوجينة، ندخلوا له من الداخل ونشوفوه. يعني باب اللي عندك توقف كرهبتك لهنا، عندك قضية حاجة طول تنجم تدخل بها الكوجينة من غير ما تعدى على الصالون. هنا des plantes على جناب الكل. فيلا forme isolée، ما فماش حتى jumelage لازم، حتى الفيلا الاخرى بعيدة عليها ما فماش sans vis-à-vis. باش نلقاو لهنا tout ce qui est technique في الفيلا، يعني في البلاصة هذيا chaudière نتاع ال gaz de ville نتاع كل شيء باش نلقاو لهنا. شوفوا les plantes، حاجة روعه. نلقاو لهنا زادا طابلو مخدوم en bois، يعني حتى ال qualité نتاع اللوح هذايا راهو موش لوح يعني طبيعي، لوح عجينه مخدومة، ما يتبدل لونه ولا حتى شيء، ديما يقعد نفس المنظر هكاك. نلقاو des baies vitrées كبار بالكدا بالكدا، ندخلو تو للصالون ونشوفوها كيف كيف. ال porte d'entrée يعني مش هو واسع، يعني porte à pivot مع décoration murale هذيا روعة، يعني مخدومة بها الفيلا الكل. ندخلوا مع بعضنا للصالون، نلقاو صالون واسعة مشرها كبيرة بالكدا بالكدا، يعني تهز صالون، تهز double salon، تهز صالة وبيت فطور مع des baies vitrées، deux baies vitrées كبار، حتى الإطلالة على المسبح والجردة. نرجو من ال point de vue هذيا روعة ما شاء الله. باش نلقاو لهنا بلاصة التلفاز مع décoration هذيا l'effet marbre، حتى staff مخدوم يعني روعة. نرجو مع بعضنا ما شاء الله. L'éclairage نتاع الشمس يعني البلايص الكل إلا ضاوية ضاوية بالكدا بالكدا. chauffage central راكب، مش ناقصة حتى شيء، يعني تجيب دبشك وتسكن. باش نلقاو لهنا escalier suspendu، حاجة ممتازة، les tendances جدد مخدومة بهم، يعني آخر الإصدارات، ماهوش بني ماهوش béton. على هنا باش نلقاو double hauteur، رجعت الروعة، staff مخدوم بطريقة ممتازة ياسر. هنا عندنا des niches décoratives مع ال LED. نتعداو مع بعضنا باش نلقاو علينا les salles هنا chambre، يعني chambre في rez-de-chaussée، ديما نجم تكون séjour، نجم تكون، نحنا عندنا عقلية في تونس ديما نحبو chambre في rez-de-chaussée، راجل كبير مرا كبيرة ما نجمش الدروج، ديما نقراو لحسابو نحطو chambre في rez-de-chaussée avec فيها des dressings نتاعها زادا. Chambre واسعة. نتعداو مع بعضنا نلقاو لهنا salle d'eau pour les invités، بيت حمام يعني للضيوف هذيا على ال vasque، حاجة روعة مزيانة برشا عجبتني، مخدومة كلها gris à la masse في ال blanc في ال marron. نرجو في التابلو لهنا روعة، دوش طابع إيطالي مع séparation هذيا miroir بلار. نتعداو مع بعضنا تو للأهم بلاصة في الفيلا، خاصة النساء ديما تلوج على الكوجينة. كوجينة مشرها ممتازة ياسر، حاجة روعة. نلقاو table de travail في الوسط، نجم نكون نحطو الكراسي لهنا نتاع فطور نتاع حاجة كاية. كيف كيف نلقاو لهنا table de travail لهنا بالرخام. نلقاو cuisine يعني مش ناقصة حتى شيء، مجهزة بكل شيء، ال plaques، l'hotte، ال micro-ondes، ال four، كل شيء مش ناقصة حتى شيء حتى شيء، مع إطلالة على ال jardin. تفرجوا فك المنظر، إطلالة على المسبح وعلى الحديقة. مع الليل مخدوم، يعني حاجة روعة روعة روعة. هذا لهنا نلقاو ال micro-ondes، ال four، حتى la vaisselle موجودة. نرجعو مع بعضنا، يعني مش ناقصة حتى شيء. كيف كيف هذاك الباب اللي حكيت لكم عليه. ما عندي مده حكيت لكم عليه، راهو يدخل عندك قضية حاجة تحط كرهبتك وتنجم تدخل قضيتك من الباب هذاك من غير ما تعدى على الصالون. خرجنا على الجردة وال piscine. نعاودو ندخلو تو نتعداو لل bloc de nuit، يعني لل premier étage، الطابق الاول. نعملو نظرة على الطابق الاول باش نلقاو ال bloc de nuit مع الدروج هذا شيخت عليه، حاجة روعة ما شاء الله، finition زادا مخدومة حاجة ممتازة ياسر. نلقاو لهنا double auto مع staff، هذه منظر ممتاز للفيلا. نطلعوا للطابق الاول باش نلقاو على يدنا اليسار، نلقاو لهنا coin تنجم تكون deuxième salon في ال premier étage، يعني نجم نستغلو ال coin هذايا. نجم تكون هنا تحط صالة ولا حاجة صغيرة ولا حتى machine à café لهنا، حتى بلاصة TV موجودة. يعني تنجم يكون كل étage séparé على ال étage اللوطاني. يعني قارين حساب كل شيء، ماهيش ناقصة حتى شيء ما شاء الله. باش نلقاو لهنا على يدنا اليسار salle d'eau فيه ال vasque، حتى الماء مخدومين حاجة de qualité روعة مع ال miroir. Douche à l'italienne كله مخدوم gris à la masse في ال blanc وفي ال bleu هذا غامق شوية. خرجوا مع بعضنا روعة روعة ما شاء الله، يعني من أحسن الفيلات اللي موجودين في حمامات في السوق في الآونة ذي. يعني نلقاو لهنا chambre، هذه في ال première chambre في ال premier étage، chambre واسعة بالباب الكبير فيها terrasse baies vitrées كبار. نلقاو لهنا dressing، عندي les chambres الكل فيهم les dressings نتاعهم، مش ناقصة حتى شيء. نلقاو لهنا تيراس، يعني تفرجوا حتى من هنا تنجم تعمل نظرة على ال quartier كله فيلات كبار. ترى في ال série الفيلات اللي غادي كله فيلات كبار. تفرجوا في الفيلا دي، نعاودو ندخلو نتعداو تو deuxième chambre في ال premier étage. هذه هي ال deuxième chambre، هذه chambre أكبر من الأخرى شوية، كبيرة زادة، فيها تيراس نتاعها، يعني chambre الكل بالتيراس نتاعهم، ماشي شباب التيراسات مع staff مخدوم روعة. فرجوا بعضنا ال dressing هذا شيخت عليه، يعني مخدوم بالبلار fumé، حاجة روعة روعة، التابلو مخدوم يعني منظر وحده عالمي. نلقاو كيف كيف زاد التيراس لهنا نتاعو. دار البيوت الكل chauffage central، ال climatiseur مازال ما ركبهمش mais préinstallé موجود معناتها البلايص نتاعهم. نتعداو تو لل master bedroom ولا suite parentale ولا الجناح الاكبر جناح في المنزل. ما شاء الله يعني كبيرة كبيرة بالكدا بالكدا، بيت واسعة واسعة بالكدا بالكدا. فيها زاد كيف كيف تيراس. ندخلو مع بعضنا تيراس كبير زاد. نلقاو لهنا ال dressing نتاعها، يعني ال dressing نتاعها isolé وحده، جاي تخش على chambre dressing وحدها يمين ويسار. وفيها زادا salle d'eau privée نتاعها ولا هي salle de bain بال panneau avec jacuzzi، كبيرة كبيرة بالكدا. يعني هذيا في فيلات اخرين ال salle d'eau وحدها، هذيا بيت يعملوها مع ال grès à la masse في الحيوط، ممتاز ياسر، روعة، حتى الذوق ممتاز. نلقاو لهنا زاد double vasque، مش vasque بركا، double vasque، miroir زاد كبيرة بالكدا. كما قلت لكم جاكوزي. فيلا ممتازة روعة. تنجموا إذا normalement كملنا الجولة متاعنا لليوم. الجولة متاعنا اليوم كملت، شفنا مع بعضنا الفيلا، يعني غاية في الروعة، ممتازة ياسر. إذا تحبوا تشوفوها sur terrain ولا تحبوا ولا أكثر معلومات نجموا تتصلوا بينا في صندوق الوصف، فما المعلومات الكل، فما les numéros de téléphone نجموا تتصلوا بينا، ومرحبا بكم. ما تنساوش باش تعملوا s'abonner و subscribe وتفعلوا الجرس باش ديما نعاودوكم نجيبوا لكم فيلات جدد في حمامات، ومرحبا بكم.